خوتي خواتاتي، اللي شاف القناة ديالي يضغط على زر الاشتراك فضلا وليس امرا. انا هي اللي رجلها كيموت عليها، كيموت على فورمتها. ناري شحال كنسطيه، عرفتو من نهار تزوج بيا وهو ما كيشوفش من غيري، حتى من الفراش كنمتعو، كنعرف كيفاش نتعامل معاه. المهم ديما مهليه في راسي، مأنتكه، لابسه حويجات نقايه، وداكشي باش كنشقى ديما كنحيدو وكنتريح وكندهن لحمي، ديما كتكون فيا ريحه النقاوه، عمرو ما يشم فيا ريحه البصله ولا ريحه الثومه. انا هي مامو عينيه، عمرو يعني شاف شي وحده من غيري. المهم بدينا انا وياه حياتنا، تزوجنا، عايشين في دار وحده، كنتقاسموا اي حاجة، الحلوة ولا مرة. المهم كيجيو عندي خواتات وداكشي، كيشوفوا كي كيتعامل معايا ما كيعجبهمش الحال، ولكن هما ما عارفينش بلي حنا مفاهمين ومفاهمين بزاف. ما كنخبي عليه ما كيخبي عليا، وكنتهلا فيه وكيتهلا فيا، واي حاجة كانت بيناتنا ماشي هي هادي كنتفاهموا عليها. عمرنا زعما ما نهز فيه ولا يهز فيا، واخا نتناقشوا دغيا نتصالحوا، ما كيدوز النهار حتى نتصالحوا. فاش كنبغيو نعسو واخا نكونوا متدابسين خصنا نتصالحوا، ما يدوزش النهار ولا السيمانة هكا زعما مثلا نقاطع ولا يقاطعني، impossible. هو كيعجبو نمتعو، وهو تا هو كيمتعني. هو ما كيبغيش يعني تخليه وتميكي عليه، بحال الدري الصغير كيبغي تهتمي به. المهم انا ديما عندي فاش كنكون في الفراش خاصني ديما لبسه مغيرة باش نخليه يشوف فيا وحده اخرى، ماشي ديك اللي كيشوف في الدار كتشقى، لا خصو يشوف وحده مغيرة. ديما هكاك يوميا. عمرني ما تغيرت معاه، ديما كنحاول نتغير للأحسن. والصراحة حتى هو كان كيموت عليا، واخا ولو يوقع اللي وقع ما يخلينيش وما يغدرنيش. ديما كانوا كيسولوا خواتاتو هذيك الخانزه هذيك الفاعلة اش عجبك فيها، اش من زين اش من هذا، ولكن هو ما كيتسوقش. ولكن علاش؟ حيت مشبعاه ومتعاه ومهليه فيه، ما كيشوفش من غيري. واعياد الميلاد كنحتفل به، عيد زواجنا، اي مناسبة، ومرة مرة كنفرحو، كندير ليه les cadeaux، ريحه مكانه. المهم ما كنبخلش عليه. انا هادشي استفدت منه قبل الزواج، فاش كنكونوا مجمعين كل وحده تتبدا تعاود، كل وحده واش كتقول، والاهم كنسمعهم كيقولوا لك الراجل خصك تهلاي فيه باش ما تخليش يشوف شي بلاصة اخرى، يشوفك غير انتي. انا وياه ديما هكذاك. المهم واحد النهار تكتب عليا وحملت الحماله ديالي الاولى، حملت ولدت بنيه سميتها اريج. المهم اريج هي داك الحب ديالنا انا وياه، مهليين فيها وما تبدلتش معاه، واخا ولدت بقيت هي هي، انا هي هي، داكشي كيفاش كنتعامل معاه كنتعامل معاه. راجلي كانت كتعجبو بنتنا بزاف، كان كيموت عليها، كيخرجها كيشري ليها، المهم ما كيخلي ما يدير ليها. واحد النهار واحد جارتنا بقات كتشوف فينا كتقول هادو زعما شوف كيف عايشين، وحكا كيبغيو يدابزونا. كيكون شي مشاكل، ولكن المهم كنتخطاوهم. ماشي نقول لكم الحياة كلها زهور، لا، كيكونوا مشاكل ولكن كنتخطاوهم. وخطاك دوك اللي كانوا كيأذيونا بزاف ديال الحوايج، ولكن بجهد الله كنا كنتخطاو كلشي. واهم حاجة كان كيموت عليا وكنموت عليه، ما نقدرش نشوف غيره وتا هو ما يقدرش يشوف غيري. كان واحد الحب اللي من القلب. واخا يعني خواتاتو كانوا مقروصين مني، كيبغيو يدبسوني معاه، خلاو ما داروا ليا، ولكن بجهد الله ما قدروا يديروا حتى شي حاجة. بجهد الله وبجهد كلشي، اهم حاجة هي جهد الله. ما قدروا يديروا حتى شي حاجة، واخا كيبغيو يديروا شي حاجة كتعكس ليهم. انا ما كنتش يعني معمره راسي بالخوال الخاوي، معمره راسي براجلي وبنتي وداري. خصني نتهلا فيها ونتهلا فيه، ديما يشوفني ضحكه، واخا نكون مقلقة نضحك، ما نبينش ليه داك الجانب السلبي، ديما نبين ليه الجانب الايجابي باش عمرو يشوف هنا ولا هنا. واخا هو كتعجبه ومسطيه، عمرو كيشوف غيري. المهم البنات، هذه للعبره انكم البنات تهلاو في راسكم وفي راجلكم، حيت ديما الحاجة اللي كتعطيها قيمة راه كتبقى عندك، والحاجة اللي ما كتعطيهاش قيمة راه ما كتبقاش عندك. شوف غير داك الكاس الا تهليتي فيه راه غيبقى مزيان، وإلا تهرس راه غيمشي بحال هكذاك الراجل. يلا كنشكركم على مشاهده الفيديو.